A former Egyptian diplomat says that China has made amazing achievements in all aspects in the past 4 decades and the Communist Party of China is behind China's progress. الصين حققت يعني خلال ال4 عقود الماضية إنجازات يعني مبهرة بكل المقاييس، ومقارنة بأي مجتمعات أو دول أخرى، خاصة أن الصين دولة ليست بالصغيرة، دولة كبيرة المساحة ويبلغ تعداد سكانها 5 مليون تعداد سكان العالم. أهم منها القضاء على الفقر، حيث استطاعت الصين مع حلول 2021 الوصول برفع مستوى ما يقرب من يزيد عن 800 مليون مواطن من تحت خط الفقر، وهذا إنجاز كبير بكل المقاييس. طبعا في تحدي كبير هو كان الكوفيد 19 الذي استعرضت له الصين وبعد العالم من 2019 نهاية 2019، والإدارة الحازمة التي تناولت بها الصين هذا التعامل مع هذا الوباء من بدايته. حتى يعني يجب أن نعترف أن دور الحزب الشيوعي الصيني هو دور كان رئيسي ومحوري في إدارة الظاهرة الصينية إذا كنا نسميها ذلك، والانتقال بها من خلال مراحل مختلفة وصولا إلى ما حققته. وده يتطلب فهم عميق لطبيعة ليس فقط الواقع الصيني وهو الذي ينعكس فيه أيضا وإضافة التجربة الصينية أن تكون التجربة ذات خصائص صينية، ولكن فهم لحركة التاريخ